أهلا وسهلا بكم متابعيني وأصدقائي الأعزاء. اليوم راح نعمل لكم فيديو من أجمل شلالات زنقول. زنقول وسط الطبيعة الخلابة والجو المعتدل. راح تشاهدون طبيعة ولا أروع. طبعا هاي الأكواخ الخشبية للسياح، لأنه هاي المنطقة منطقة سياحية كما تعرفون، وهي واحد من شلالات أنهار زنقول. طبعا ما يميز زنقول واجتذابها للسياح ليس فقط شلالاتها وجبالها الجميلة، إنما الجو المعتدل. جو زنقول دائما حتى بعز أوقات الصيف يكون معتدل، درجة الحرارة لا تعدى 25 درجة مئوية بالنهار، وبالليل بين 15 و 20 درجة مئوية. طبعا مثل ما حكينا، زنقول تتميز بطبيعتها الخلابة الجميلة وشلالاتها وجبالها الخضراء، مما يجذب الكثير من السياح إليها. سنويا يزورها الملايين من السياح العرب والأجانب ومن مختلف الجنسيات. طبعا هاي الشلالات هي على طريق الممتد بين زنقول وطرابزون. الطريق الممتد من زنقول لمدينة طرابزون هو طريق عبارة عن مجموعة من الشلالات والجبال الطبيعية الخضراء وسحر الطبيعة الخلابة. لا تنسوا الاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس ومشاركة الفيديو عشان نستمر معاكم بفيديوهات جديدة. أتمنى تحطوا لايك للفيديو وإعجاب وتعليق. لا تنسوا تعطينا رأيكم بالفيديو. نتمنى نشوفكم بالتعليقات ومشاركة ممتعة أعزائي المشتركين. أتمنى لكم مشاهدة ممتعة وأتمنى يعجبكم الفيديو، إن شاء الله تستمتعوا به.
طبعا هون أصدقائي راح ننهي الفيديو. أتمنى تكون المشاهدة ممتعة لكم. لا تنسوا الاشتراك بالقناة وتحطوا لي إعجاب وتعليق عشان نستمر معاكم. لا تنسوا مشاركة الفيديو. أتمنى لكم مشاهدة ممتعة أصدقائي.